عايز تعرف السبب الحقيقي زيادة الوزن في الشتاء؟ تعال اقول لك عليه. النسيان. والله النسيان، ما تستغربش. بننسى نشرب ميه، وده لاننا مش بنحس بالعطش كتير، فبنخاف نشرب ميه وندخل حمام بالليل فبنكسل نشرب، وده بيخلي الجسم يحبس ميه اكتر عشان هو قلقان انك ما بتشربش ميه فبيأمن نفسه. ده غير ان الميه القليله جفاف الجسم بيدمر ويقلل معدلات الحرق والتمثيل الغذائي، غير كمان انه بيعمل مشاكل في الجهاز الهضمي والقولون فبيعمل مشاكل وامساك. بننسى الحركه، بننسى التمرين، وكمان نحس ان احنا مكسلين من البرد فده بيخلينا نقلل الحرق اكتر. النهار قصير وعندنا حاجات كتير عايزين نعملها فبننسى الاكل وبنمشي نفسنا باقل حاجه خفيفه وسريعه. بيجي بالليل الطويل جسمك يبدا يحاسب على الحرمان من الطاقه طول النهار، فبندخل بقى في نوبات ليليه عايزين ناكل اكل غير صحي، اكل فيه دهون كتير، نشويات وسكريات. ومحدش يقنعني انه لما يجوع بالليل هيقوم داخل تحت البطانيه واكل سلطه وبروتين. طبعا الكلام ده مش هيحصل، هتلاقيك بتاكل حلويات وسكريات واكل غير صحي. طب الحل ايه؟ تعال اقول لك بقى. نركز ان احنا نشرب ميه كل شويه ندخل حمام، دي نعمه بنصفي جسمنا، بننقيها من السموم والاملاح الزايده. كمان بتضمن كفاءه اجهزتك وجهازك كله، ان الجسم بدا يشتغل كويس، الحرق بدا يعلى، قولون بدا يتحسن. نفطر كويس جدا، فطار صحي قبل ما ننزل ضروري. نتغدى غدا صحي مشبع عشان ما تدخلش في نوبات نهم ليل. نتحرك بقى على قد ما نقدر، دايما بقول لكم على القصه دي. حتى لو انت في البيت اعمل مجهود رياضي او حركي وانت واقف 10 دقائق بسيطه بس نداوم عليه. الموضوع بسيط والله، بس يا ريت نركز فيه كله يبدا يشتغل عليه.